بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم يا جماعة، ومعكم اليوم حلقة مفصلة عن تأثير نتائج مباريات فرقنا على جسمنا ودماغنا. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي وسادتي أحبائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وطابت أوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم معنا الليلة، نحن وإياكم بالتأكيد على موعد مع الكثير من الإثارة. تعرفوا إحنا مش بس بنشوف المباراة على الشاشة، إحنا عايشينها بكل تفاصيلها. من اللحظة اللي بيصفر فيها الحكم البداية، كل حاسة فينا بتتجه نحو الملعب، وبتصير عيوننا وآذاننا وقلوبنا كلياتها مترابطة مع كل تمريرة وكل هدف وكل فرصة. بداية خليني أخبركم شو بصير لجسمك ودماغك لما فريقك يحقق الفوز. بتصير الدنيا حولك كلها كأنها متغيرة، الضحكة ما بتفرقش وجهك، وبتحس بطاقة إيجابية بتسري في عروقك. هاي اللحظات يا جماعة مش بس فرحة عابرة، هي انفجار لمشاعر العشق والتعلق بفريقك. تلاحظ انه قلبك صار يدق بسرعة اكبر، وبتشعر بنشاط ما بتحس فيه باي وقت ثاني. في هاي اللحظات دماغك بيطلق مادة الدوبامين، وهي مادة السعادة، وكأنها بمثابة مكافأة بتيجي لك على طول. وبجانب الدوبامين هناك الاندروفين والسيروتونين بينزلوا كمان، وهذا الشيء بيساعد على تخفيف اي توتر كان موجود. بتحس انك على قمة العالم، وكل التعب والضغوط اليومية بتروح. لكن مش بس الدماغ هو اللي بتأثر، جسمك كمان بيمر بتغيرات كبيرة. بتلاحظ مثلا انك بتاخذ نفس اعمق، وانه عضلاتك بترتخي. الجو العام بينعكس على جسدك، الحماس اللي بتحس فيه بيزيد من معدل ضربات قلبك بشكل ايجابي، يعني مو بزيادة توتر بل بزيادة نشاط وطاقة. هذا التأثير مش بيكون لحظي بس، مرات بدون تأثير الفوز لبضع ساعات وحتى لأيام بعدها. بتشوف كيف بتكون مزاجك أحسن، وكيف بتكون قادر تواجه تحديات اليوم العادية بكل تفاؤل. وكل هذا الاشي بيرجع لربطك العاطفي بفريقك، لأنه الفوز بالنسبة لك مش بس نتيجة مباراة، هو كأنه انتصار شخصي وحياة جديدة. وهون بيجي دور الجانب الاجتماعي. لما بتحس انك جزء من جماعة كبيرة كلنا بنحتفل مع بعض بنجاح فريقنا، بتكون اللحظة كأنها تجمع عائلة واحدة كبيرة، وكل واحد فينا بيدعم الثاني بالفرحة. طيب خلينا ننتقل للجانب الثاني من القصة. شو بصير لجسمك ودماغك لما فريقك يخسر؟ هاللحظات الصعبة بتكون قاسية على القلب والعقل. أول ما تسمع النتيجة السلبية بتحس إن الدنيا وقفت وقفلت بوجهك، وبتصيبك حالة من الحزن العميق والإحباط. الدماغ بيبدأ يقلل من إفراز الدوبامين والإندروفين، وهذا الإشي بيخليك تحس بنقص شديد بالمكافأة والسعادة، عكس ما حكينا قبل شوي. وبالنتيجة بدلا من الفرحة بتعم الظلمة على يومك، وبتشعر بانخفاض ملحوظ بنشاطك وحيويتك. معقول هذا الحكي؟ أكيد معقول. وعلى الصعيد الجسدي، الخسارة بتأثر على معدلات هرمون التوتر والكورتيزول اللي بيزيد بشكل ملحوظ، وهذا الارتفاع بيأثر على قلبك وضغط دمك، وبيخلي جسمك يتحسس بشكل سلبي. ممكن تحس بتعب مبكر أو حتى صعوبة في النوم بسبب هذا التوتر المتراكم. وكمان تأثير الخسارة مش بيقتصر على الجسم والعقل بس، بل بينعكس على حياتك الاجتماعية. لما يخسر فريقك بتلاقي نفسك بتحس بالانعزال، وما بتحبش حدا يشوفك، كأنه كل اللي حواليك صاروا بعيدين عنك. بتصير تحس إنه ما في حدا قادر يفهمك، وإنه الخسارة هاي ما بتوقف عند نتيجة مباراة بس، بل بتدخل في تفاصيل حياتك اليومية. في هاي اللحظات ممكن تشوف أصحابك أو أفراد عائلتك بيحاولوا يطمنوك، لكن بتحس إنه الكلام ما بيوفيك حقك. الشعور بالفشل بيمتد ليومك، وأحيانا بيخليك تسأل حالك ليش كل هذا عم بيصير، أو شو العمل هون. وهذا النوع من الأسئلة بيزيد من حالة الإحباط والقلق اللي بتحس فيه. بالإضافة لهذا الإشي، الخسارة بتخلي التواصل مع الناس يصير أقل. بتحس إنك مش قادر تلاقي كلمات تكفي أو تعبر عن شعورك، والحوارات اللي بتصير سطحية لأنك مش قادر تتخطى الألم الداخلي. ومن النواحي العلمية، الدراسات بتأكد إنه تأثير الفوز والخسارة ما بينتهي مع صافرة النهاية، بل بيستمر تأثيره لبضع ساعات وأحيانا لأيام. الباحثين لقوا إنه مستويات الهرمونات بالجسم، سواء كانت هرمونات سعادة أو توتر، بتظل متأثرة بنتيجة المباراة لفترة طويلة. تخيل إنك بعد الفوز بتروح لشغلك أو دراستك، وبتحس بطاقة إيجابية بتساعدك تواجه أي تحدي. بالعكس بعد الخسارة بتلاقي نفسك مش قادر تركز، وبتصير الأمور حواليك غير واضحة، وهذا التأثير
بيكون أكثر وضوحا عند الأشخاص اللي علاقتهم بفريقهم عميقة ومتشبثة. الرياضة بالنسبة لهم مش بس لعبة، هي جزء من هويتهم. النتيجة الرياضية بتكون مرآة لحالتهم النفسية، وكل انتصار أو خسارة بيلمع معانيها الخاصة بحياتهم. خلينا نحكي شوي عن الجانب النفسي وكيف تأثير هالأحداث بينعكس على العقل. لما فريقك بيفوز دماغك بيفتح آفاق جديدة للتفكير الإبداعي والإيجابي، وبتحس كأنك قادر تحل كل مشاكل اللي بتواجهك وإنك على استعداد لمواجهة أي عقبة. هاي اللحظات بتحفز العقل بشكل كبير وبتخليك تشتغل بكامل طاقتك. الأفكار الجيدة بتتوالى والإلهام بيكون حاضر بكل تفاصيله، كأنه الفوز بيدفعك لتكون أفضل نسخة من نفسك وبتصير تشوف الأمور بمنظور مختلف. أما لما يخسر فريقك فالعكس بصير، العقل بينغمس بالأفكار السلبية والقلق بيبدأ يعكر صفو تفكيرك. ممكن تحس كأنه كل إشي صار ضدك وإنك مش قادر تلاقي مخرج من هالمأزق، وهذا الشعور بيدخل في دورة من الأفكار اللي ما بتخلص، مما بيأثر على تركيزك وإنتاجيتك في باقي مجالات حياتك. وخصوصا إذا كان هناك أناس بيشجعوا بالفريق اللي فاز وانت فريقك خسران، بتصير هناك نوع من الشحنات الزائدة والسلبية اللي بتأثر عليك. ومن الجوانب الاجتماعية تأثير نتائج المباريات بينعكس بشكل كبير على العلاقات بين الناس. لما الفريق بيفوز بتجمعوا الناس وبتبدأ السوالف والحكايات في المقاهي، في الشوارع، في الدوام، في أي مكان بتسمع حكايات الفرح والضحك، وكل واحد بحس إنه جزء من نجاح كبير. العلاقات الاجتماعية بتصير أقوى، تزداد الروابط بين الأصدقاء والعيلة، وبتشوف كيف الفوز بيجمع الكل وكيف بيصير كل واحد فينا يشوف نفسه بعيون الآخر وبيشارك الفرحة بدون أي تكلف. هذا الشعور الجماعي بيخلي يومك يبقى مميز وإنك تحس إنه كل إشي ممكن يتغير للأفضل. بس لما يخسر الفريق بتتغير الدنيا تماما، تشعر إنه كل الألوان بتختفي وإنه الوحدة بتصير جزء من يومك، والكل بيكون مشغول بأفكاره الخاصة، وكل واحد بيمر بتجربة حزينة خفية. بتلاحظ إنه حتى في المناسبات الاجتماعية الجو بيصير مختلف والضحك بيختفي من عيون الناس. في كثير قصص بتثبت هالإشي. طبعا انت المستمع اللي ما بيشاهد المباريات ممكن يشوف الامور اوفر او انه الكلام زيادة عن اللزوم، لكن في كثير قصص بتثبت هذا الاشي. مثلا في مشجع كان دايما يحضر المباريات مع اصحابه، وكان الفوز بالنسبة له كأنه علاج للروح. بس في مرة بعد خسارة كبيرة حس انه كل هالفرحة اللي كان بعيشها اختفت. هذا المشجع قضى ايام طويلة وهو يتأمل ويتساءل عن سبب الخسارة وكيف ممكن يستعيد ثقته بنفسه. القصص هاي بتعلمنا إنه النتائج الرياضية مش بس مؤقتة، بل إلها تأثير بعيد المدى على نفسية الإنسان. لما بتتراكم الهزائم ممكن نحس الواحد بانعدام الأمل وإنه ما في مفر من الإحباط، لكن بالمقابل الفوز بيعطي دفعة قوية للاستمرار وبيعلمك إنه كل جهد مبذول بيحقق نتيجة حتى لو كانت صغيرة. وهون بتظهر أهمية الرياضة كوسيلة للتعلم من التجارب، سواء كانت إيجابية أو سلبية. كل نتيجة هي درس، وكل درس بيزيد من خبرتك في التعامل مع تحديات الحياة. فكل هذه التفاصيل بتأكد إنه الرياضة مش بس لعبة، بل هي تجربة شاملة بتتدخل في كل تفاصيل حياتنا. ولما نتأمل في كل هالتفاصيل منلاحظ إنه الرياضة علم نفس بامتياز. الفوز والخسارة بيعلمونا كيف نتعامل مع النجاح والفشل، وكل نتيجة هي درس، وكل درس بيضيف لبصمتنا الشخصية. في بعض الأحيان بتكون النتائج الرياضية مجرد رمز لحالة نفسية أعمق. لما فريقك يفوز بتحس إنك قادر تواجه كل صعوبات الحياة، وبتحس إنك قوي وإنك تقدر تتحدى كل الظروف. ومن الناحية الاجتماعية الفوز بيعطيك دفعة للمشاركة والانخراط مع الناس، وبتكون مبادرة لتجمع الأحباب، وكل شخص بيحس إنه جزء من قصة نجاح كبيرة زي ما ذكرنا. والتجانس الاجتماعي هو اللي بيخلي المجتمع يعيش بروح التضامن والوحدة. من جانب ثاني بنتعلم من الخسارة إنه الحياة مش دايما وردية. مرات الخسارة بتعلمنا الصبر والتحمل وبتفتح عيوننا على واقع الحياة بكل تحدياتها. هاي التجارب بتخليك تتعلم كيف تواجه الفشل بدون ما يفقدك ثقتك بنفسك، وبتصير تعرف إنه كل خسارة هي فرصة لتغيير مسار حياتك عشان تتعلم شيء جديد عن نفسك وعن الآخرين. الرياضة بكل تناقضاتها بتعلمنا إنه النجاح مش دائم، وإنه الفشل جزء من الرحلة. هذا الفهم بيساعدنا نكون أكثر مرونة وأكثر قدرة على التعامل مع تقلبات الحياة اليومية. ولا ننسى دور العقل في هاي المعادلة. لما الفريق بيفوز دماغك بيكون في حالة تأهب وإبداع، وكأنه الأفكار بتتدفق من كل الاتجاهات. بتشوف الدنيا بألوان مختلفة وبتبدأ تبتكر حلول لمشاكلك الشخصية.
وعلى الجانب الآخر الخسارة بتخلي العقل ينغمس في دوامة من الأفكار السلبية، وبتصير التحديات اليومية تبدأ أكبر مما هي عليه في الحقيقة. لكن هذا الشيء بيكون فرصة لتعلم الاسترخاء والتأمل والبحث عن طرق لتغيير النظرة للأمور بشكل إيجابي. يعني لما فريقك يخسر روح اتدرب يوغا أحسن لك. وفي كثير حالات الناس تستخدم التجارب السلبية كحافز لتحسين أنفسهم. مثلا في مشجع بعد خسارة فريقه قرر يبدأ يقرأ كتب تطوير الذات ويشارك في ورش عمل لتحسين مهارته. هذا التحول الذهني هو اللي بيخلق فرق كبير في حياتك، وبيخليك تشوف الفشل كفرصة وليست نهاية مطاف. وبالنهاية يا جماعة، الرياضة مش بس منافسة على الملعب، بل هي تجربة حياة كاملة تدخل في كل تفاصيل وجودنا. الفوز بيعطيك شعور بالانتصار والنجاح، والخسارة بتعلمك دروس مهمة عن الصبر والتحمل. كل مباراة هي فرصة لتكتشف جوانب جديدة من نفسك، وعشان تتعلم كيف توازن بين الفرح والحزن، وكيف تتحكم بمشاعرك حتى لو كانت الظروف صعبة. أما الأمر الأساسي هو إنك تتعلم من كل تجربة وتبني ذاتك على أساس الواقعية والتفاؤل، لأنه في النهاية مشاعرنا وتجاربنا هي اللي بتشكل هويتنا وبتخلي كل يوم فرصة جديدة للنمو والتطور. إذا عجبتكم الحلقة الطويلة هاي لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا لايك وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم جماعة المباريات، وشاركونا بتعليقاتكم عن تجاربكم وكيف بتأثر نتائج المباريات على يومكم وحياتكم. وقبل ما أنهي شاركونا بالتعليقات كل واحد يحط شو بشجع فريق. شكرا لكم على المتابعة، وإن شاء الله بنشوفكم بفيديو جديد قريب يناقش مواضيع جديدة مهمة بتهم حياتنا اليومية. أنا صهيب، كل الود لكم أينما كنتم، إلى اللقاء.